السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد في قناتي وقناتكم ام الياس هم. اليوم جيت نشارك معكم منزل رائع للبيع اللي كيتكون من سكنه ونصف. بالنسبة لهذا المنزل كيتواجد في تجزئه الانوار لازاري. بالنسبة للسكنه السفليه فيها صالون، بيت، كوزينه، séjour، toilette اعزكم الله، وغراج. بالنسبة les rideaux électriques، l'installation ديال la clim كاينه في البيوت بثلاثة. بالنسبة لهاد البيت السفليه فيها بلاكار تبارك الله كبير، فيها l'installation ديال la clim وكي قلت لكم les rideaux électriques. بالنسبة للقبص، بالنسبة للالوان ديال الصباغه، بالنسبة لكل شيء صراحة تبارك الله كل شيء متناسق وكل شيء زوين. بالنسبة للبلاكار كي قلت لكم راه تبارك الله كبير. بالنسبة للبيبان اللي داير السيد في هاد الدار هما هادو تبارك الله البيوت راهم كبار. ها نتوما بالنسبة للباب غادي نقربوا لكم باش تشوفوه كيفاش داير. en face لهاد البيت كاين تواليت اعزكم الله، وكاين هاد ال vasque هذا بالمراية ديالو، شي حاجة اللي زوينة تبارك الله. وكاين هنايا toilette و douche. وهنايا كاين هاد ال séjour هذا اللي فيه هاد ال design هذا بالكبس. بالنسبة للكوزينه هي هادي la cuisine équipée تبارك الله، يعني زوينة، الوان متناسقين. بالنسبة للبلاكارات يعني كنحاول نقرب لكم باش تشوفوا كل شيء. المهم كاين هنايا البلاصة ديال la machine à vaisselle، كاين هنايا البوطه وكاينه la hotte. بالنسبة للافابو اللي داير السيد هنايا هو هذا، هانتوما ما شاء الله. كاينه حتى البلاصة ديال الثلاجة. بصراحة تبارك الله عليه هاد السيد عنده خدمة زوينة ومتقونه. هنايا كاين الكراج، كاين هنايا واحد الطواليت عربية. هانتوما راه ما فيهاش الضو، داكشي علاش ما صورتهاش لكم يعني من الداخل. الكراج تبارك الله حتى هو راه كبير. بالنسبة لهاد السكنة نعاود نذكركم فيها 100 متر، سكنه ونصف، ثمن 75 مليون قابله للتفاوض. المهم هنايا كاين هاد الدروج هادو اللي طالعين بالرخام وال inox. كاينه هنايا الغرفة الاولى، هانتوما تبارك الله حتى هي راه فيها l'installation ديال la clim، les rideaux électriques. بالنسبة للبيوت بجوج وال séjour عندهم façade على برا. بالنسبة للناس اللي غادي يبغيو يجيو يشوفوا هاد الدار غادي نخلي لكم رقم ديال التليفون في صندوق الوصف، اتصلوا بالسيد وغادي يجيبكم باش تشوفوها. صراحة شي حاجة زوينة اللي ما غاديش تندموا عليها. كاين هنايا هاد séjour صغيور اللي تا هو عنده ال façade على برا. كاين هنايا هاد لافابو بالمراية ديالو والطواليت اعزكم الله. وكاينه هنايا الغرفة الثانية اللي في الطابق، يعني في الطابق الثاني. بالنسبة لهذا المنزل في المجموع فيه 3 ديال الغرف، حتى هي فيها l'installation ديال la clim، les rideaux électriques وال placard. وكاين هنايا السطح، يعني نص السكنة الاخرى السطح. هانتوما تبارك الله. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلايكاتكم، اشتراكاتكم، تبارطاجيو الفيديو مع احبابكم واصدقائكم. كي قلت لكم غادي نخلي لكم الرقم ديال التليفون في صندوق الوصف، اللي بغات تجي تشوف هاد الدار يتواصل مع السيد وغادي يجيبكم حتى لهنايا باش تشوفوها. بالنسبة لثمن البيع 75 مليون قابله للتفاوض. بالنسبة لل métrage 100 متر، كتكون من سكنه ونصف، 3 ديال الغرف، صالون، كوزينه و séjour.